عليكم. السيدة بوتمجد رقية من ولاية باتنا. جيت اليوم شاركت في هذا المعرض تاع ملحفتي عبر التاريخ، وأنا شاركت بالملحفة شوية، وشاركت بالملحفة التقليدية الأصيلة، وشاركت بالملحفة moderne. هذه الملحفة التقليدية فيها 4 مترات ونص من القماش، وفيها les galons تاع الصوف السفيفه، وهذا اسمه الحرام، تحطوا المرأة على ظهرها وتلبس معه الحلي كما الجبيل. هذه من 3 قطع. القطعة الأولى هي bustier، صافي نديرو bustier وحده، نديرو بونطالون، نديروه ثنا كبير باش standard باش يجي على اي واحدة. هنا نديرو كيما هذه، نديروها قصيرة، ما نديروش كيما بكري خفيف طويلة، ونزيدو نستعملوا البونطالون نديرو له الطرزه لتحت.